تعالوا نشوف عملنا الفطار بتاعنا بأقل تكلفة ازاي. فطار جميل ولطيف على قلبكم يا حبايبي. بقول لكم بستحلفكم بالله، ساعة اللي يخش على الفيديو يدينا لايك والله والله وبحلف يمين اتحاسب عليه. انا اي فيديو بخشه بعمل لايك للفيديو اللي بخش، استحلفكم بالله. هي المشاهدة عالية ومفيش لايكات ليا حبايب قلبي. يلا نخش على الفيديو. تنسوش تصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. يلا بينا نخش على الفيديو. وكمان عملنا الشاي على لبن يا حبايبي اهو. وتعالوا كمان نخش على الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة جيدة ان شاء الله. ما تنسوناش باللايك والشير والسبسكرايب. ما تنسوش كده تدونا لايك عشان ايه ينزل لنا زغروطة حلوة كده منكم يا حبايب قلبي، وتعملوا والقناة تعلى بكم. بتشكر حبايبي اللي جولوا جداد في القناه، بتشكرهم جدا جدا يا حبايب قلبي. دلوقتي احنا هنعمل معاكم فطار خفيف لطيف كده تعالوا مع بعض. دلوقتي انا حطيت زيت هنا، حطيت معلقتين زيت ونازله ببصله جميله كده حلوه معاكم يا حبايب قلبي. البصله دي بصله خضراء، قلت انزل معاكم اعمل فول بطماطم كده ببصل، حاجه جميله كده يكون تحفه معاكم يا حبايب قلبي. انا بكلمكم دلوقتي وبقول لكم انا بعمل دلوقتي البصله يا حبايب قلبي. ما تنسيش بقى تحطوا لنا لايك لقناه يوميات رنا وري، ماشي يا حبايب قلبي. دلوقتي نزلنا بالبصله، ننزل بفصين توم سريع كده يا حبايبي، مش هنكتر التوم، حاجه خفيفه لطيفه كده. عندكم سمنه بلدي حطوا، عندكم اي حاجه من ده حطوا. بسم الله معاكم كده سريع كده. النار هنوطيها بس شويه. صوت الرعد بره ازاي، الدنيا عندنا شتاء وهوا، حاجه فوق ما تتصوروا، حاجه فوق ما تتصوروا يعني. ربنا يلطف بعباده يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. بس قولوا لي ايه رايكم يا حبايب قلبي؟ ماشي، احنا هنعمل يعني عملنا كذا مره، بس قلت فيديو من ضمن الفيديوهات من اللي عندنا يعني يكون كده حاجه بسيطه كده سريع معاك اهو. اهو يا حبايب قلبي شوفوا. قلت اثبت التليفون معايا كده بسيط. هي طماطمايه واحده بس اللي هنعملها، نلوحها بالبصل كده. يا حبايبي عندكم سمنه بلدي، عندكم زبده، عندكم قشطه، عندكم اي حاجه اتمشى بها عادي يا حبيبي. بتاخد تشويحه بسيطه كده سريع سريع كده، وننزل بالفول. تدبل بس تبقى تدبل بس. بنات العسل اللي عايزين فول زي بتاع المطاعم بصلصه هو ده نفسه. عندك شبت وكزبره، عندك اي حاجه من ده بس انا عاملاه بريحه بصله خضره تديلها نكهه حلوه كده الصراحه يعني. عشان انا مش جايبه كتير فول، جايبه حاجه بسيطه بس معاكم اهو يا حبايبي. يا رب يكون الكاميرا جايباه. دلوقتي الفول بتاعنا يا حبايبي، بس هنسيبها تشويحه بسيطه كده خفيفه لطيفه معاكم يا حبايبي. ماشي اهو. كل اللي بيتفرجوا علينا بتشكروا جدا، بتشكرها جدا، او شكر كل اللي تخش لي جديد. الله يبارك لكم يا رب. قولوا لي في الكومنتات بقى ايه رايكم؟ عندكم هوا زينا كده وشتاء ولا ايه رايكم؟ هوا حاجه صعبه صعبه صعبه. بسم الله. يا حبايبي نقلبه سوا بس سريع على ما نجيب البهارات والحاجه بتاعتنا. عندكم سمنه بلدي اعملوا، عندكم ده اعملوا. بصي يا حبايب قلبي دلوقتي البهارات بتاعتنا ده انا عاملاها. لو انتوا عايزين تعرفوا الخلطه بتاع الدقه بتاعتنا دي قولوا لي عليها. دي بستعملها في كل حاجه معايا. في قلبها كفه ما يكون، في قلبها الكمون والشطه والفلفل الاسمر، في
في قلبها كل حاجه، والثوم. بصوا جميع اللي انتوا نفسكم فيه. دي دقه عندي عاملاها مخصوص للحاجه كده، لما يكون بعمل كده دي بقى بتخلي ريحتها جميله ما شاء الله. اهو يا حبايبي سريعه ما شاء الله. نغطي عليه يستوي ببعضه ومعاكم. دلوقتي يا حبايب قلبي هنعمل ايه دلوقتي؟ هننزل بالفول بتاعنا خلصناه. الطاسه البتاعه دي بحبها، او الطاسه الصغيره دي بحبها، بتساعدني في كل حاجه. ما يكون اعمل حاجه ايه على قد كده اهو ما شاء الله. دلوقتي هنفضي الطعميه بتاعتنا. اقل حاجه بتتعمل بسم الله ما شاء الله. دلوقتي هنفضي البدنجان بتاعنا. انا جايبه كله النهارده من بره، يعني الحته ما اقولكوش عليها لابسه وشيتا ازاي، بس قلت اروح اجيب عيش طازه كده ايه عشان يدفي البنات وكده، ويدفي اولادكم. اللي عايز يجيب حاجه طازه يجيبها كده. اقل حاجه يا حبايب قلبي. والخضره بتاعتنا شوفوا غسلتها ونضفتها وظبطتها. شوفوا يا حبايب قلبي ما اقولكوش بقى. اوريكم العيش بتاعنا الطازه جميل. بصوا يا حبايب قلبي العيش جايباه، شوفوا بسم الله ما شاء الله ابيض وجميل ازاي. العيش ده اللي معايا من هنا، العيش دي من عند مين يا حبايبي؟ من فرن الاستاذ عبد السلام. العيش بتاعهم شوفوا بسم الله ما شاء الله ابيض وجميل ازاي. اللي من البلد هنا شوفوا عيش بسم الله ما شاء الله عليه بجد. احنا ما نجيبش الا منه الصراحه. وانا بقول لكم عيش جميل، اللي عايز يجربه يبقى يروح يجربه يا حبايبي. انا ما بعملش مثلا اعلان ولا حاجه، انا بقول لكم انا جايبه من الحته الفلانيه لمشاهديني حبايبي اللي من البلد ولا بره البلد ولا كده، عشان احنا بجينا من ادوار البلد من حوالينا بيروحوا يجيبوا من هناك. وهو يا حبايبي الفطار بتاعنا خفيف ولطيف وجميل ازاي. ما تنساش بقى يا حبايب قلبي تحطوا لنا لايك ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام، ونقول بذكر ربنا كده على طول دايما، وربنا يعدينا منها على خير ان شاء الله يا حبايب قلبي. يعدينا بقى من الامراض اللي احنا فيها دي كلتها، ويشفي بنت ويشفي كل مرض في الدنيا يا رب.